قلبي شي مرة يا حلاق صلي غرة، فرح لي قلبي شي مرة. بس هيك ضبط. حلاقة؟ خلاص؟ لا لا بس هيك تظبيط. بعتني المعلم انا كثير مستعجل بعد. ولا يهمك يا حبيبي ولا يهمك. اسمك كريم؟ منير. منير، كيفك يا منير؟ هلا. لا الشغلات ما بده. لا هيك هيك بس تظبيطات، لاني عشان المطعم عم بشتغل. تزييح الدقن. اول مرة بتجي لهون ايه؟ اي والله بعتني المعلم. ايه عرفت عرفت معلم. معلم. Bonjour. اهلا كوكي. يا كوكي، كيفك يا كوكي؟ بردانة، شو اخبارك؟ مريضة منيحة. ليكي هذا الشامبوان جبت لك اياه. ايه عالزبط. هذا بتتركيه على راسه ربع ساعة مشان البراغيث وهذا. بعدين بترجع بتفوحي له. يلا يلا يا كوكي يا كوكي. بيرغي منيح. ايه ايه بيرغي. يلا. مرحبا. اهلا بوبو يا بوبو. لا بالقصتين. بوبو بوبو يا حبيبي يا بوبو، ليك سبحان الله بوبو بوبو شو ها؟ نظبط الرقبة شوي. هي بدها تظبيط شوي يعني. Bonjour. Hi. كيفك؟ Bonjour يا بابيون. قولي له bonjour. كيفك يا بابيون؟ قولي له bonjour. يا بابيون. فينا ترتيب؟ لا قصتين. قصتين؟ OK. Merci. نظبط الرقبة شوي، يعني أنا التنين ما بشتغل بيني وبينك. بس قال لي بعت لك. ايه؟ قال لي بعت لك يعطيك العافية. أهلين. حضرتك حلاق كلاب؟ نعم؟ حضرتك حلاق كلاب؟ حلاق الكلاب؟ ايه نعم. بعتتني مدام لولو لعندك. ايه. بدها تجيب بوبي لهون، بس بديش تنطره، بدها تطلعه على الجبل. على الخمسة. لا لا. شلون حلاق كلاب معلم؟ شو؟ هون حلاق كلاب؟ جيبوا هلا. يا زلمة نعم.